بلا مناسبات وبتاع. يعني عيد ميلاد، عيد جوازنا، مش عارف ايه. انت لكن انت بتجيب في استني العادي بس، انت واخده الهدوم كلها بتلبسيها بتاعتك. كوتشيات هدومك انت؟ اه هما كام تيشيرت؟ البنطلون ده مين اللي جايبه؟ انت ماشي، ما انا هقعد بقى افتكر لك في حاجات فبلاش الورد ده بلاش. بل. بلا الورد ده بلا بتاع، هنقعد نشتغل بس بقى. بس اوعى تجيب لي البلاستيك ده خالص. لا ياما دي تحطيه بس زينه كده في في اه الاوضه، حطيه زينه في الاوضه. ايوه ايوه. تمام، حطيه زينه في الاوضه هنا انا قصدي ان هنا. انت لا بتجيب بس ما مش في علينا. المناسبات، لا يعني لا، بتجيب ولا من غير مناسبات المناسبات. بلا. مش شرط، انا ماليش دعوه بالمناسبات. عارف ما هقول لك ايه؟ طيب ايه ده؟ ايه ده؟ انت سايبه الحاجه احي. ايه ده جوه؟ ايه يا ده؟ نهارك ابيض. ده ايه ده ماشي، بجد؟ هو بتاع المعفن اللي انت بتجيبيه من التكليف ده. لا ما علينا، علشان يبقى قفلنا الدنيا. انت انت بتعدي لي كل اللي انت. هتعدي لي الحاجات اللي انا بجيبها لك، هعديك الحاجات اللي انا بجيبها لك. طب قول بقى. هتعدي لي هعدي لك، مش هتعدي لي مش هعدي لك، كده على طول. انت هتطلعني. هتشوفني هشوفك، مش هتشوفني مش هشوفك. فين الحاجات؟ انت جبت لي ايه بقى؟ لا انا هسيبك انت بقى اللي تقول انا جبت لك ماشي ايه. يلا انت لا قلت لي ايه؟ انت مش عشان انت الصراحه مش مش عارفه، فاكره. انت مش عارفه لا انا فاكره ان انا جبت لك جبت لي مين ايه؟ اللي عمل لك عيد ميلاد؟ عيد ميلاد من 4 سنين صح؟ مم. ايه مفيش حاجه ثانيه تتعمل اللي عملتيه من 4 سنين. انت كل اللي بتجيبيه طب افتكر كده يلا. مفيش حاجه يا انا بقول لك انت ما جبتيش حاجه. فين اللي انت جبتيه؟ ما انت فيش. بتحاول تعمل لي ما كده في عشان ما تفهمني، عشان انا لا بنسى لا شويه لا لا فخلاص. لا لا لا، ولا هحاول اعمل لك ولا مش هعمل لك. انت ما بتجيبيش حاجه. انت اصلا جبتي ايه؟ انت مين اللي بيعمل اصلا لك الاكل؟ المشكله اكل فين؟ احنا اصلا بناكل في المطعم، هنشتغل بعد مين اللي انت باكل لك جايبه في اسمعي البيت؟ بس، انت كنت جايبه بطرمان فسيخ ومن شويه لسه جايب. مين اللي جاب لك الفسيخ؟ استني بس، انت اكلتيه وانت لا مفكره يا ان انا اللي بابا. باكله. اديتي مني سندوتش من شويه. انت لسه جايبه طبق واكله فيه الرنجه والبتاع السمن والسمن والحاجات دي، اكلتيه مع نفسك. انا قلت لك خد، قلت لي لا مش عايز، ده بايظ. قلت لك يا ابني مش بايظ. لا لا قلت لي لا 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 قلت مش لك على عايز، مش الاقل عايز. حاجه لما يكون في واحد فينا سليم يقدر يشيل التاني يوديه المستشفى. يعني انت مش، انت اموت مش مهم. ما انت قلت لك بلاش تاكليه يا اما قلت لي. قلت لك مش بايظ، نضيف لا لا سليم، لا. مش طب بايظ. افرض احنا عينا احنا الاثنين، مين اللي هيشيل التاني؟ انا كده كده عيانه، اجي لي برد. يعني تقريبا ماشي. بس انا بس حبيت افكرك في حاجه. حبيت تفكرني لا ايه؟ لا لا، انا حبيت بس افكرك اللي انت يعني ما كل جبتلكش حاجه خالص؟ ما فين؟ جبتلكش. ما انا قلت انا بقول لك على حاجات، انا ما بتكلمش على الحب خلاص دلوقتي. انت اللي الحب جايب لي ده كل في الحاجات حروف ديت، تانية. وانا اللي ما ما جبتلكش بص ولا مره. بقى، دي برضو لما بتتزنق في الكلام اه بتقولي الكلمتين دولت، وانا مش هتكلم في اقول في حاجه اللي انا مش عايز خلاص يا عم اتعصب انا ما جبتلكش عشان ده حاجه. يوم الاجازه بتاعتي. انا ما جبتلكش حاجه خلاص. تمام، المفروض تروحي خلاص انا ما جبتلكش وما بجيبلكش ما حاجه. بتجيبليش حاجه. خلاص ما تجيبليش حاجه عشان ده يوم مش الاجازه انت بتاعتي. اللي حلو، خلي فهمك انت اللي حلو وانت اللي بتجيب كل حاجه كل وانت مره اللي اجازه، كل واحده اجازه اه. مره اجازه في الاسبوع بتعملي نفس الحوارات زيك زي اي بنت. تصدق ان انا عمري في حياتي من ساعه ما جيت هنا ما لا. شفت دي اوف عدل. دي اوف عدل علشان انت بتعملي القصص دي كلها على حاجات هايله. اه بجيب لك حاجه وقلت لك تعالي نمثل اللي احنا مثلا ايه هنعمل حاجه جديده ولا مش عارف، وفجاه الاقيك بتقولي ايه ده وبتاع، وانت عمرك جبت لي حاجه قبل كده؟ انت مش عارفه انت بتقولي ايه. ايوه دي حاجات عاديه. حاجات عاديه. ماشي، شوف بقى مين اللي يجيب لك الحاجات اللي مش عاديه، ولا في حد بيجيب هدايا تانيه؟ مش هتلاقي حد بيجيب لك هدايا تانيه غيري، ولا حد هيجيب حاجه تانيه غيري. ما تبصليش مش عايزه انا اعرف بالكويس اجيب لنفسي هدايا. بالكويس اللي انت بتلميه والحاجات ده.